الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك أبدا حتى نلقاك، وأسعدنا بتقواك ولا تشقنا بمعصيتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا بالإسلام قائما واحفظنا بالإسلام قاعدا واحفظنا بالإسلام راقدا ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من خير ما عندك وأفض علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاجعله في نفسه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا الهدى ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا وانصرنا على من بغى علينا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم. اللهم عذب الكفرة اليهود والنصارى والمشركين والمجوسيين الذين يكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك ويصدون عن سبيلك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وفرق جمعهم وشتت شملهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجود والكرم والمن والفضل والعطاء والإحسان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين.
وصلى الله تعالى وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.